المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليماً كثيراً إلى يوم الدين. أولاً أشكر الله سبحانه وتعالى وأحمده على أن هيأ هذا اللقاء بكم أيها الكرام، ثم أشكر صاحب السمو الملكي أمير منطقة عسير الأمير فيصل بن خالد وفقه الله على الإذن لإقامة مثل هذه الندوات المباركة. ثم الشكر موصول لوزارة الشؤون الإسلامية ممثلة بفرعها بمنطقة عسير، وعلى رأس هذا الهرم فضيلة الشيخ الدكتور حجر بن سالم العماري وفقه الله. كذلك الشكر موصول للإخوة في المكتب التعاوني على جهودهم المباركة لإقامة مثل هذه الندوات والمحاضرات. وأرحب وأشكر والدنا وشيخنا فضيلة الشيخ الدكتور سعد بن سعيد الحجري وفقه الله وبارك فيه، معلقاً على هذه الندوة. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يكتب أجره وأن يبارك فيه وأن يجعل ما يقدم في ميزان حسناته. ثم أقول مستعيناً بالله تبارك وتعالى إن الله تعالى لما بعث محمداً صلى الله عليه وسلم رحمة للعالمين معلماً وميسراً، كما قال ربنا تبارك وتعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: أيها الناس إنما أنا رحمة مهداة. ويقول صلوات ربي وسلامه عليه: إن الله لم يبعثني معنتا ولا متعنتا، ولكن بعثني معلما ميسرا، وجعله على صراط مستقيم يهدي إلى الله عز وجل ببصيرة وإحسان، كما قال الله تبارك وتعالى: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. وقال تبارك وتعالى: وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. بعثه الله عز وجل ليتمم صالح الأخلاق. يقول عليه الصلاة والسلام: إنما بعثت لأتمم صالح الأخلاق. وفي رواية: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. وأمره ربه تبارك وتعالى بجوامع الخيرات. قال الله تبارك وتعالى: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون. وجعل الله تبارك وتعالى أمته صلوات ربي وسلامه عليه أمة الوسط والاعتدال. قال تعالى: وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وأكمل الله عز وجل به الدين وأتم به، وأكمل الله تبارك وتعالى الدين وأتمه به صلوات ربي وسلامه عليه. يقول الله تبارك وتعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. وبلغ صلى الله عليه وسلم الرسالة وأدى الأمانة وجاهد في الله حق جهاده. وفهم الصحابة رضوان الله عليهم جميعا دين الله فهما سليما وعملوا به عملا مستقيما، وجاهدوا في سبيل الله جهادا عظيما رحمة بالناس لإيصال الحق إلى الخلق، وفتحوا قلوب الناس قبل فتح البلدان، ورأى الناس فيهم الخير والعدل والرحمة والإحسان فأقبلوا على دين الله أفواجا، وانتشر الخير في الأرض
وعمل الصالحون بالدعوة إلى الله سبحانه وتعالى إلى أن نبتت في الإسلام نابتة. ظنوا أنهم أفهموا لدين الله عز وجل من صحابة رسول الله صلوات ربي وسلامه عليه، وأغيروا على دين الله من الصحابة رضي الله عنهم جميعا. فنابذوا الصحابة وتركوا علمهم وزكوا أنفسهم وأساءوا الظن بالصحابة، ثم كفروهم وأعملوا السيف في رقابهم ورقاب المؤمنين بحجة أنهم حكموا بغير شرع الله وأضاعوا أموال الأمة. فخرج أوائلهم على خليفة المؤمنين عثمان بن عفان رضي الله عنه وأرضاه، الذي قال فيه النبي صلى الله عليه وسلم: ما ضر عثمان ما فعل بعد اليوم. فهيجوا العامة على عثمان رضي الله عنه وأرضاه بحجة أنه يولي أقاربه ويضيع أموال المسلمين، فأنكروا عليه وأظهروا الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر والغيرة على دين الله. فافتتن بهم بشر كثير من عوام أهل الكوفة والبصرة كذلك ومصر، فتمالوا على عثمان رضي الله عنه وأرضاه وتكاتبوا فيه وتواعدوا أن يجتمعوا في الإنكار على عثمان. وحصل ما حصل، حتى دخلوا على عثمان رضي الله عنه وأرضاه، دخلوا عليه بيته وقتلوه على مصحفه. قال ابن كثير رحمه الله تعالى: ومر رجل على عثمان ورأسه مع المصحف، فضرب رأسه برجله ونحاه عن المصحف وقال: ما رأيتك اليوم كافر أحسن ولا مضجع كافر أكرم. يقصد من يقصد عثمان رضي الله عنه وأرضاه. ثم اشتد أمرهم بالخروج على أمير المؤمنين علي رضي الله عنه وأرضاه، ووقع منهم ما وقع من شر مستطير. أولئك هم الخوارج الذين حذر منهم النبي صلى الله عليه ومن شرهم، وذمهم ذما عظيما، وبين أنهم يخرجون في الأمة عبر تاريخها، وخروجهم واحد: في أول خروجهم في أول الأمة، وفي آخر خروجهم في آخر الأمة. يقول صلوات ربي وسلامه عليه مبينا ومعلما ومحذرا من أولئك القوم: يخرج قوم من أمتي يقرؤون القرآن ليس قراءتكم إلى قراءتهم بشيء، ولا صلاتكم إلى صلاتهم بشيء، ولا صيامكم إلى صيامهم بشيء. يقرؤون القرآن يحسبون أنه لهم وهو عليهم، لا تجاوز صلاتهم تراقيهم، يمرقون من الدين كما يمرق السهم من الرمية. أخرجه مسلم. وقال صلوات ربي وسلامه عليه: يأتي في آخر الزمان قوم حدثاء الأسنان سفهاء الأحلام، يقولون من خير قول البرية، يمرقون من الإسلام كما يمرق السهم من الرمية، لا يجاوز إيمانهم حناجرهم، فأينما لقيتموهم فاقتلوهم، فإن قتلهم أجر لمن قتلهم يوم القيامة. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ينشأ نشأ يقرؤون القرآن لا يجاوز تراقيهم، كلما خرج قرن قطع. قال ابن عمر رضي الله عنهما: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: كلما خرج قرن قطع أكثر من 20 مرة، حتى يخرج في عراضهم الدجال. ألا وإن من قرون الخوارج في زماننا أيها الفضلاء ما سمي زوراً بالدولة الإسلامية في العراق والشام، التي تختصر بداعش، وتدعو المسلمين إلى الالتحاق بها ومبايعة أميرها، وهي ليست دولة بل عصابة، وليست إسلامية بل إجرامية، مقاتلة للناس في بلدانهم، ما استقر لهم قول وما صلح شأنهم كأسلافهم، وما صلح بهم شأن كأسلافهم،
لا تعرف لهم دعوة إلى الله ولا وقوف في صف الأمة في وجه عدو ولا سعي في خيرها، بل هم على امتداد تاريخهم وفي صفحة واقعهم اليوم خنجر في خاصرة الأمة، يوجهون جهدهم إلى حربها ويعطلون الدعوة إلى الله ويبغضون الإسلام إلى الناس ويشغلون الأمة عن خيرها في الدنيا والآخرة، يفتحون على الأمة أبواب الفتنة ويحققون لأعداء الإسلام والسنة ما يريدون في الأمة. ولذلك لا تعجب أخي في الله، لا تعجب من تخاذل أعداء الله وأعداء الأمة في الوقوف في وجوههم، بل لا تعجب من دعمهم لهم، فهم خدام أعداء الدين والسنة، منهم من يعلم هذا ويأخذ ثمنه، وكثير منهم مستغلون وهم لا يعلمون بذلك. وإن هذا التنظيم المسمى بداعش مستطير، شره مستطير وخطره كبير وضرره متعد على جميع المصالح، لا يقف على حد. وفيما يلي أيها الفضلاء سأذكر بعض النقاط التي تبين خطر هذا التنظيم. فمن خطرهم أولاً أنهم غلاظ القلوب، غلاظ القلوب على المؤمنين. ومن المعلوم أن من صفات المؤمنين أنهم رحماء بينهم، إلا أن هؤلاء الخوارج لا تجد في قلوبهم على المؤمنين إلا الغلظة وإرادة الشر بهم، ويكفرونهم ويحرصون على تقتيلهم، وعندهم شغف شديد بهذا ويتلذذون به كتلذذ العطشان بالماء البارد. ثانياً من خطرهم أنهم يستحلون نساء المسلمين وأموالهم. يقول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى وفي الصحيحين من حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه وأرضاه: يقتلون أهل الإسلام ويدعون أهل الأوثان، لئن أدركتهم لأقتلنهم قتل عاد. وهذا نعت سائر الخارجين، فإنهم يستحلون دماء أهل القبلة لاعتقادهم أنهم مرتدون أكثر مما يستحلون من دماء الكفار الذين ليسوا مرتدين بزعمهم. وقال الحافظ ابن حجر رحمه الله تعالى عن الخوارج: وكفوا عن أموال أهل الذمة وعن التعرض لهم مطلقا، وفتكوا في من ينسب إلى الإسلام بالقتل والسبي والنهب. انتهى كلامه رحمه الله. بل ويقتلون المصلين في مساجدهم بالأوهام التي في قلوبهم المظلمة، وذلك جرم عظيم يخالف الدين. وقد قال رجل من أصل الخوارج: يا رسول الله اتق الله. فقال صلى الله عليه وسلم: ويلك، ألست أحق أهل الأرض أن يتقي الله؟ ثم ولى الرجل وقال خالد بن الوليد رضي الله عنه وأرضاه: يا رسول الله ألا أضرب عنقه؟ فقال صلوات ربي وسلامه عليه: لا، لعله أن يكون يصلي. فقال خالد رضي الله عنه: وكم من مصل يقول بلسانه ما ليس في قلبه. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إني لم أؤمر أن أنقب في قلوب الناس ولا أشق بطونهم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إني نهيت عن قتل المصلين. وما يفعله هذا التنظيم في البلدان التي يوجد فيها صفحة شديدة السواد في هذا الباب، فهم حريصون أيما حرص على قتل المسلمين، على قتل أهل السنة، وعلى سلب أموالهم، وعلى سبي نسائهم، وعلى تبادل نساء المسلمين هدايا بينهم على أنهن سبايا ولا حول ولا قوة إلا بالله. وهذا ما يرى في صورهم وما ينقلونه من مقاطع عبر وسائل التواصل ونحوها. نراهم يتهادون النساء سبايا بزعمهم، فإنهم والعياذ بالله لا يرضون إلا بالإهانة
وإهانة المؤمنين وتقتيلهم والحرص على الوصول إلى مساجدهم والتفجير فيها، وما ذلك إلا خزي وعار لهم وخطر عظيم من خطرهم. ومن خطر هذا التنظيم أيضا أنهم لا ينصرون مسلما ولا يضعفون كافرا، فهم لا يحاربون الكفار، بل يشتغلون بالذين ينتسبون للإسلام بحجة أنهم منافقون وأنهم مرتدون، فهم نواب عن الكفار في إضعاف المسلمين والإشغال عن الجهاد المشروع للأمة. قال النبي عليه الصلاة والسلام عنهم: يقتلون أهل الإسلام ويدعون أهل الأوثان. وليس ما يفعله هذا التنظيم في الواقع اليوم عنا ببعيد. أشغلوا المسلمين في سوريا وأضعفوهم في حربهم مع عدوهم، وغزة تضرب بالنار وهم لا يفكرون في نصرتهم. وفي اليمن يقتل أهل السنة، وهؤلاء بأسلحتهم وقواتهم لا يحركون ساكنا، بل يفجرون ويدمرون أماكن أهل السنة، بل ويخططون أخزاهم الله لإضعاف الدول الإسلامية، وعلى رأسها المملكة العربية السعودية. لا حقق الله لهم غاية ولا رفع الله لهم راية. ومن خطرهم أيضا أيها الفضلاء أنهم يقدمون على العظام التي تأباها الفطر السوية وهم بها فرحون، ويتورعون عما هو أقل منها بكثير. فمن فضائعهم أن أوائلهم مروا بعبد الله ابن خباب بن الأرت ومعه زوجته وكانت حاملا، فأخذوهما وسألوا عبد الله عن بعض الأمور ثم ذبحوه. ثم توجهوا إلى زوجته وإلى امرأته، فقالت لهم امرأة حبلى: فاتقوا الله فيا، فذبحوها وبقروا بطنها وأخرجوا جنينها وهم في هذا الأمر الفظيع. مروا في طريقهم بخنزير لذمي، فضربه أحدهم بسيفه، فقال له الآخر: مال ذمي ضربته بغير حق؟ فذهبوا إلى ذلك الذمي واسترضوه حتى رضي. ومروا بتمرات ملقاه، فأخذ أحدهم تمرة فوضعها في فيه، فقال له الآخر: مال لا تعلم من أين، فأخرجه من فيه وألقاه. تورعوا عن هذه الأمور اليسيرة، ولم يتورعوا عن قتل عبد الله بن خباب، ولا عن قتل زوجته، ولا عن بقر بطنها. وهم في زماننا اليوم أيها الفضلاء يفعلون ما فعله أوائلهم. ذبحوا جنديا من جنودنا وأحرقوه، ثم اختلفوا هل يجوز لهم أن يصوروه لتوثيق ذلك الأمر أم أن ذلك لا يجوز لهم. لم يقفوا عند قتل ذلك المسلم، ولكنهم وقفوا عند التصوير. جز أحدهم رأس امرأة بالسكين وأخذ يلوح برأسها، فاختلفوا هل يجوز له أن يمس شعرها وهي ميتة أو لا يجوز له ذلك. انظروا، لم يقفوا عند مسألة قتلها، ولكنهم اختلفوا في مسألة مس شعرها بعد أن قتلوها. ولا يخفاكم أيها الكرام تلك الصور الفظيعة التي تأباها الفطر لذلك الشاب السعودي الذي غرروا به، فذهب إليهم ورأى حقيقتهم وتبين من حقيقتهم، وأراد أن يعود إلى بلاده، فأبوا عليه إلا أن يبقى معهم، ففر منهم فأدركوه فأوثقوه وحكموا عليه، ثم جعلوا الدبابة تمر عليه وهو حي بجنازيرها كما لا يخفاكم. وقد انتشر هذا المقطع، ولا حول ولا قوة إلا بالله. وهم يضحكون
ويكبرون ويهللون، إنهم قوم قد أعمى الله بصائرهم وتلوثت فطرهم. نعوذ بالله من الفتنة. ومن خطرهم أيضا أيها الفضلاء أنهم يفتقدون العلم والعدل والمروءة وتضعف عقولهم، وهذه الأربعة هي التي تحجز الإنسان عن الشر. فعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه وأرضاه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: أخاف عليكم الهرج. قالوا: وما الهرج يا رسول الله؟ قال: القتل. قالوا: وأكثر مما يقتل اليوم؟ إنا لنقتل في اليوم من المشركين كذا وكذا. فقال النبي صلوات ربي وسلامه عليه: ليس قتل المشركين ولكن قتل بعضكم بعضا. قالوا: وفينا كتاب الله؟ قال: وفيكم كتاب الله عز وجل. قالوا: ومعنا عقولنا؟ قال عليه الصلاة والسلام: إنه ينتزع عقول عامة أهل ذلك الزمان ويخلف هباء من الناس يحسبون أنهم على شيء وليسوا على شيء. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه وأرضاه قال: ألا أحدثكم حديثا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحدثناه: إن بين يدي الساعة الهرج. قيل: وما الهرج؟ قال: الكذب والقتل. قالوا: أكثر مما نقتل الآن. قال: إنه ليس بقتلكم الكفار ولكنه قتل بعضكم بعضا، حتى يقتل الرجل جاره ويقتل أخاه ويقتل أمه ويقتل ابن عمه. قالوا: سبحان الله، ومعنا عقولنا؟ قال: لا، إلا أنه ينزع عقول أهل ذاكم الزمان حتى يحسب أحدكم أنه على شيء وليس على شيء. فهؤلاء أيها الكرام، هؤلاء القوم ضعفت عقولهم وذهبت مروءتهم، ضعفت عقولهم وذهبت مروءتهم، ولا عدل عندهم ولا علم يوقفهم عند حدهم، ولذلك نراهم يجرؤون على قتل والديهم ولا حول ولا قوة إلا بالله، وعلى قتل أقربائهم، وعلى قتل من عاش معهم، وهم لا يرون فيه إلا أنه لا يرى ما يرون. يرونه مصليا، يرونه صائما، يرونه القرآن تاليا، غير أنهم لا يرونه معهم على باطلهم. فقد سمعنا ورأينا من الصور من يقتل قريبه بدم بارد والعياذ بالله، وما ذاك إلا لما تقدم ذكره من حالهم. نعوذ بالله من حالهم. ومن خطرهم أيضا أيها الفضلاء أنهم يتكلمون في الدين وبالدين من غير أصول صحيحة يرتكزون إليها. قال النبي صلى الله عليه وسلم عن الخوارج: يدعون إلى كتاب الله وليسوا منه في شيء. وقال صلى الله عليه وسلم: يقرؤون القرآن يحسبون أنه لهم وهو عليهم. قال الحافظ ابن حجر رحمه الله تعالى عن الخوارج: وكانوا يتأولون القرآن على غير المراد منه ويستبدون برأيهم. وهذا حالهم لمن تابع حالهم. وهذا ظاهر جلي أيها الكرام في هذا التنظيم. فإن شئت فانظر لمقاطعهم ولما يبثونه بين الفينة والأخرى. إن الأمر يا عباد الله يا كرام، الأمر الذي يتكلمون فيه ويدندنون حوله هو الحكمية، والحكم بغير ما أنزل الله. وإذا نظرت في كلامهم وكلام رؤوسهم فيه رأيت من الجهل العجب العجاب. أحدهم يكفر الدولة في قانون ونظام الجنسية ونظام القروض والسماح بالمياه الغازية، ويرى لجهله أن هذا من تحكيم غير شرع الله سبحانه وتعالى. ومع ذلك فهم يرون أنهم العلماء في الباطل، وإذا أوردت عليهم النصوص
رددوا عبارة لقنها إياهم شياطين الإنس والجن: هذا من المتشابه. كلما تمت محاورتهم وإيراد النصوص من الكتاب والسنة عليهم ما يكون لهم من ملاذ إلا أن يقولوا هذا من المتشابه. فإن أوردت عليهم نصوص العلماء قالوا هذا كلام علماء السلاطين، أو كفروهم. يقول أحد المناصحين لأولئك ولمن تشرب ذلك الفكر: إذا ناصحنا أحدهم وأخذنا نورد عليه الأدلة قال: أنتم ممن يتبعون المتشابه، وأبى أن يستمع للأدلة. قلنا له: ما دمت لم ترضى بالأدلة. فلننقل إليك كلام العلماء الربانيين في هذا الزمان، ننقل إليك كلام الشيخ ابن باز رحمه الله تعالى وكلام الشيخ ابن عثيمين رحمه الله تعالى. فقال وهو لم يحصل، ولا زال الكلام لذلك المناصح، قال ذلك المناصح وهو لم يحصل على شهادة الثانوية، قال والعياذ بالله مما قال لعنهم الله، لا أكثر من هذا إلا هذا، نعوذ بالله مما قال ونعوذ بالله من الضلال. فهم مع جهلهم يستبدون برأيهم ويبتعدون عن العلماء الربانيين تماما الذين هم أمنة للأمة. وإذا تأدب متأدبهم قال عن العالم: هذا عنده أخطاء في العقيدة. إذا كان واحد منهم يتكلم بأدب قال: هذا العالم عنده أخطاء في العقيدة، ثم أخذ يعدد وكأنه عالم زمانه. يقول أحد المناصحين لأولئك المتشربين لذلك الفكر: جلست مع شاب لا يحسن مسائل في الطهارة وقد سألني عنها. يقول ذلك المناصح: وقد سألني عنها ورأيت أنه يكفر بالحاكمية، فقلت له: إن الشيخ ابن عثيمين رحمه الله تعالى قال في هذه المسألة كذا وكذا. قال الشيخ ابن عثيمين: عنده أخطاء في العقيدة وقد وقفنا على كثير من أخطائه. يقول ذلك الجاهل هكذا يقول: وقف على كثير من أخطاء العثيمين رحمه الله تعالى. وهذا من مكائد إبليس مع جنوده في العادة. يقول لأحدهم: أنت ومن مثلك، فقل فقد قال غيرك، ثم يلقي في قلبه الشيء وليس هناك سعة في العلم، فيطيع الشيطان ويقرر هذا على أنه من أصول الإيمان. وهناك آخرون منهم يلتمسون الشهرة ويحبون أن يذكروا، وقد ذكر قبلهم قوم بألوان من البدع فافتضحوا. ولئن يكون الرجل تابعا في الخير خير من أن يكون رأسا في الشر. يقول معاذ بن جبل رضي الله عنه وأرضاه: إن من ورائكم فتنا يكثر فيها المال ويفتح فيها القرآن حتى يأخذه المؤمن والمنافق والرجل والمرأة والصغير والكبير والعبد والحر، فيوشك قائل أن يقول: ما للناس لا يتبعوني وقد قرأت القرآن، ما هم بمتبعي حتى أتبع لهم غيره، فإياكم ومن تبع فإن من تبع ضلاله. يقول شيخ الإسلام رحمه الله تعالى عن الخوارج الأوائل: كان قصدهم اتباع القرآن لكنهم لم يكونوا يفهمونه. ومن خطرهم أيضا أيها الفضلاء أنهم يفرقون الأمة ويحزبون على هذا الخروج، ويرون ديار المسلمين دار كفر وحرب حتى مكة والمدينة، ويرون أن أماكن عصابتهم هي دار الإسلام. عن الحسن البصري رحمه الله تعالى قال: شهدتهم يوم تراموا بالحصى في أمر عثمان حتى جعلت أنظر فما أرى أديم السماء من الرهج، فسمعت كلام امرأة من بعض الحجر فقيل لي: هذه أم المؤمنين
يعني أم سلمة، فسمعتها تقول: إن نبيكم صلى الله عليه وسلم قد برئ ممن فرق دينه واحتزب. فهؤلاء فرقوا دينهم وفرقوا الأمة واحتزبوا. يقول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى عن الخوارج الأولين: سموا دارهم دار الهجرة وجعلوا دار المسلمين دار كفر. ويقول أحد منظريهم في هذا الزمان وفي هذا العصر عن ديار المسلمين: هي اليوم ديار كفر وإن كان أكثر أهلها مسلمين. فهم يرون أن ديار المسلمين كلها دار كفر وحرب، يستحل فيها ما يستحل في ديار الكفر والحرب، ولا يرون من دار المسلمين إلا أماكن عصاباتهم. ومن خطرهم أيضا أنهم يزكون أنفسهم ويطعنون في من هو خير منهم. يقول شيخ الإسلام رحمه الله تعالى: وأول من ضل في ذلك هم الخوارج المارقون، حيث حكموا لأنفسهم بأنهم المتمسكون بكتاب الله وسنته، وأن عليا ومعاوية هم أهل المعصية والبدعة، فاستحلوا ما استحلوه من المسلمين. وهكذا هم يفعلون اليوم، يرون أن علماءنا وأن المسلمين في بلادنا وفي معظم بلاد المسلمين هم من أهل الحرب وفي دار الكفر والعياذ بالله، فيستحلون منهم ما لا يستحلون من الكفار الأصليين، ولا حول ولا قوة إلا بالله. ومن خطرهم العظيم أيضا أنهم يلهجون بالتوحيد، واسمع إلى شعاراتهم وإلى مقالاتهم، يلهجون بالتوحيد وأنهم الموحدون وأنهم ينصرون التوحيد، فيغرون قصار النظر ممن لا يعرف حقيقة الحال، فهم لا يعرفون معناه الصحيح أي معنى التوحيد، وينفونه عن بقية أهل القبلة. فالتوحيد عندهم هو التكفير بغير علم ولا بينة، فتحقيق التوحيد عندهم تكفير الولاة جميعا وسبهم وتكفير من لا يرى رأيهم. قال المتحدث الرسمي لتنظيم الدولة أبو محمد العدناني في البيان الرسمي الذي صدر عن التنظيم الذي نشرته مؤسسة الفرقان للإنتاج الإعلامي الخاص بالتنظيم في اليوم 5 من رمضان من عام 1436 للهجرة، يقول: فاحذر فإنك بقتال الدولة الإسلامية تقع بالكفر من حيث تدري أو لا تدري. هكذا يقول عن هذا التنظيم الضال. يقول شيخ الإسلام رحمه الله تعالى: تسمية أهل البدع لأنفسهم بأسماء لا يستحقونها، خليفة المسلمين والوالي الفلاني ووالي الولاية الفلانية، كما لا يخفى عليكم وينتشر في مقاطعهم وما تبثه هذه الوسائل. قال: تسمية أهل البدع لأنفسهم بأسماء لا يستحقونها، كما سمى الخوارج أنفسهم المؤمنين دون بقية أهل القبلة، فهم يرددون التوحيد ولا يعنون بالتوحيد إلا التكفير. ولذلك يقول أحد منظريهم أن العامة في غير بلاد الجزيرة العربية أنقى توحيداً من العامة في الجزيرة العربية. لماذا؟ لأن التوحيد، قال: لأن توحيد أهل الجزيرة مضعضع ويرى أنه مشوش، وما ذلك أيها الفضلاء إلا أن أهل الجزيرة العربية يقولون بتوحيد الألوهية وتوحيد الربوبية وتوحيد الأسماء والصفات، ويحققونها ويدعون إليها ويعملون بها. لا ترى في الجزيرة شركاً ولا ترى قبراً يعبد من دون الله عز وجل، وهذا بفضل الله سبحانه وتعالى، وبفضل الدعوة التي قامت بالإمامين، الإمام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى والإمام محمد بن سعود رحمه الله تعالى. قال: لكن
لكن لماذا خرج أهل الجزيرة من التوحيد عند أولئك الضلال؟ لأنهم لا يسبون الولاة، لأنهم لا يسبون ولاتهم ولا يكفرون ولاة أمرهم ولا يلهجون بالتكفير. أما العامة في غير البلاد السعودية والجزيرة العربية، وإن كانوا يتقربون لأصحاب القبور، وإن كانوا ينذرون لأصحاب القبور، أي بعض أولئك الذين يدعون الإسلام في تلك البلدان، إلا أن توحيدهم عندهم، أي عند داعش ومن حذا حذوهم، إلا أن توحيدهم صاف، لأنهم يلعنون حكامهم ويسبونهم ويكفرونهم. فهؤلاء الأغرار لا يفهمون من التوحيد إلا التكفير المطلق الذي لا ينضبط بضابط، وقد حرمه الله عز وجل وحرمه رسوله صلى الله عليه وسلم. ومن خطر هذا التنظيم أيضا أن فكرهم من أخطر أفكار أهل الأهواء، فهو يعمي صاحبه ويطمس بصيرته ويلوث فطرته، ويجعله مجتهدا في أن يسري هذا الفكر إلى غيره. عن معاوية رضي الله عنه وأرضاه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سيخرج من أمتي قوم تجارى بهم تلك الأهواء كما يتجارى الكلب بصاحبه، لا يبقى منه عرق ولا مفصل إلا دخله. فهذا الفكر أيها الفضلاء لا يقف عند حد، وكلما سار في التفكير كلما توسعت عنده دائرة التكفير، حتى قال أحدهم: لا أعلم اليوم مسلما على وجه الأرض إلا هو وزوجته ورجل في الهند، كما يقول. ما في مسلمين، كل المسلمين ذهبوا إلا هو وزوجته ورجل في الهند، ولا حول ولا قوة إلا بالله. وقال أحدهم لأحد المناصحين: يا شيخ، أتعبتني كثرة الغسل. قال له: لماذا؟ قال: لأني أكفر نفسي في اليوم أكثر من 100 مرة، نعوذ بالله من الخذلان ومن الضلال، ثم اغتسل بعد كل مرة لأعود في الإسلام. هذا الذي يسري حتى يصل الإنسان إلى أن يشكك في إيمانه وإسلامه. فهؤلاء الخوارج الطائفة هم أهل الشك في دينهم وأهل الشك في دين من معهم. ينظر الواحد منهم إلى صاحبه وهو يخاف منه، ويعتقد أنه قد لا يكون على الإيمان. ومن خطرهم أيضا أيها الكرام الذي يجب أن ننتبه إليه جميعا، أنهم يركزون في دعوتهم على الشباب صغار السن، مع مزيد من التركيز على النساء لغلبة العاطفة عليهم، ويحرصون على استدراج هذين الصنفين بأساليب ماكرة تعتمد على أصول نفسية بالضغط على نفسيات هذين الصنفين، وعلى أنهم يتحملون أمانة الأمة وأمانة هذا الدين، سيسألون بين يدي الله تبارك وتعالى إن لم ينصروا الموحدين. ومن هم الموحدين؟ يقصدون بالموحدين أنفسهم بزعمهم، ويستغلون الأحداث لاستدراج الشباب إلى مواقعهم. فإذا جاءهم الشاب جعلوه بين أمرين: إما أن يشاركهم في باطلهم وشرهم وما يراه فيهم من الشر، وإما أن يحكموا عليه بالردة ويعدموه. هكذا يستدرجون الشباب، وكذلك بعض النساء. ومن خطرهم أيضا أنهم لا يوفون بعهد ولا يشكرون نعمة، ولذلك كان الصحابة رضوان الله عليهم يقولون: الخوارج هم الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه. ففي زمان علي رضي الله عن علي وأرضاه عفى عن بعضهم
عندما قدر عليه أو عندما قبض عليه، وأحسن إليهم، فلما قتل علي رضي الله عنه وأرضاه أخذوا يكبرون ويهللون ويشكرون الله عز وجل على هذه النعمة بزعمهم، فلم يحفظوا له صحبة ولم يحفظوا له معروفا. وهكذا هم في زماننا لا يحفظون لأحد معروفا. ومن خطرهم، وأختم به، أنهم يحرصون كل الحرص على ضرب مقدرات الأمة الأساسية والسياسية والاقتصادية والاجتماعية، فهم حرب على كل صالح لأمة محمد صلى الله عليه وسلم. هذه يا كرام بعض النقاط في خطر هذا التنظيم، وأتطرق على عجالة عن بعض الأمور في محاربة هذا التنظيم. فمحاربة داعش ومن نهج نهجهم وأخذ فكرهم من الجهاد في سبيل الله، بل من أشرف الجهاد، سواء كان جهادهم باللسان أو بالسنان، فقد جاهدهم النبي صلى الله عليه وسلم بلسانه ببيان صفاتهم والتحذير منهم، وأخبر صلوات ربي وسلامه عليه أنه لو لقيهم لجاهدهم بسنانه، فقال صلى الله عليه وسلم: لئن أنا أدركتهم لأقتلنهم قتل عاد، وفي رواية قتل ثمود. ومقصود النبي صلوات ربي وسلامه عليه أن يخبر أنه لو لقيهم لقتلهم حتى يستقصيهم، وحث النبي صلى الله عليه وسلم على مجاهدتهم، فقال صلوات ربي وسلامه عليه: فأينما لقيتموهم فاقتلوهم، فإن في قتلهم أجر لمن قتلهم يوم القيامة. وقال علي رضي الله عنه وأرضاه: ولولا أن تبطروا لحدثتكم بما وعد الله الذين يقتلونهم، على لسان محمد صلى الله عليه وسلم. ومحاربة هذا التنظيم مطلوبة شرعا من ولاة الأمر والعلماء وطلبة العلم والعامة. أما ولاة الأمر فإن محاربتهم لهذا التنظيم المنحرف يتجلى في نقطتين: الأولى الحرص على تحكيم شرع الله عز وجل وإشاعة العدل، كما نراه ولله الحمد في بلادنا المباركة، ومن ولاة أمرنا حرسهم الله وحرس بلادنا المباركة، فإن هذا واجب عليهم، ويقطع الطريق أمام هؤلاء المفسدين في الوصول إلى قلوب الناس. والنقطة الأخرى مقاتلتهم ومنع إفسادهم وإعداد القوة اللازمة لذلك عسكريا وفكريا. وأما العلماء وطلبة العلم فالواجب عليهم البيان والصدع بالحق ودعوة الناس إلى السنة وتحذيرهم من الأهواء المضلة عموما، ومن فتنة الخوارج والاعتداء في التكفير والاستهانة بالدماء خصوصا، وبيان ضلال هذا التنظيم والتحذير منه بالأساليب العلمية الواضحة، فإن هذا وظيفة الوقت اليوم، وهي وظيفة العلماء في كل. يقول الأثرم رحمه الله تعالى: رأيت قوما في حياة أبي عبد الله، يعني في حياة الإمام أحمد رحمه الله تعالى، كانوا لزموا البيت على أسباب من النسك وقلة من العلم، فأكرمهم الناس ببعض ما ظهر لهم من حبهم للخير، فدخلهم العجب مع قلة العلم، فكان لا يزال أحدهم يتكلم بالأمر العجيب، فيدفع الله ذلك بقول الشيخ جزاه الله أفضل ما جزى من تعلمنا منه، ولا يكون من أحد منهم من ذلك من شيء إلا كان سبب فضيحته وهتك ما مضى من ستره. قال فأنا، والكلام للأثرم، قال فأنا حافظ من ذلك الأشياء الكثيرة عن الإمام أحمد رحمه الله تعالى. فهذه وظيفة العلماء في كل مكان وفي كل زمان، أن يكونوا أمنة للأمة من هذه الأفكار الخبيثة. ومن واجب العلماء وطلبة العلم الحرص على جمع الكلمة وتقوية الجماعة، والبعد عن الكلام المؤدي إلى الفرقة، وعن الجماعة والجرأة على إمامهم تصريحا أو تلميحا،
ولو كانوا يرون في ذلك الكلام حقا فإنما يترتب عليه من الشر أعظم مما يرجى من الخير. يقول ابن عمر رضي الله عنهما: خطب معاوية فقال: من كان يريد أن يتكلم في هذا الأمر فليطلع لنا قرنه فلنحن أحق به منه ومن أبيه. قال حبيب ابن مسلمة: هلا أجبته؟ قال ابن عمر رضي الله عنه وأرضاه: فحللت حبوتي وهممت أن أقول: أحق بهذا الأمر منك من قاتلك وأباك على الإسلام، فخشيت أن أقول كلمة تفرق بين الجمع وتسفك الدم ويحمل عني غير ذلك، فذكرت ما أعد الله في الجنان، أي أني أسكت لأن هذا الكلام سيؤدي إلى شر عظيم. ومن لم يعمل اليوم من العلماء وطلاب العلم فمتى يعمل؟ والواجب على الجميع الدخول في هذا الباب والوضوح فيه، ولا عذر لأحد في السكوت، فإن الشباب الذين يغترون بسكوت بعض من ينتسبون إلى الدعوة ويبرزون بين الناس عن بيان حال هذا التنظيم وأفكاره وظنوه رضا منهم، وإن كانوا غير راضين، ولكن بسكوتهم يظن أولئك الجهال أنهم راضين عن هذا التنظيم. يقول أحد الشباب المغرر بهم: لو كان فلان، يعني أحد المشاهير، غير راض عن هذا التنظيم لتكلم وبين، فإنه لا يسكت عن باطل. وهذا مما يعجب له من بعض طلبة العلم ومن له مكان بارز ومن له شهرة بين الناس، أن يسكت عن بيان خطر هذا التنظيم وعن بيان ما يعتقده أصحاب هذا الفكر وعن خطرهم وما يدعون إليه. فينبغي على الجميع أيها الكرام التحذير، الأب في بيته وكذلك الأم في بيتها، والمعلم في مدرسته، والمربي وطالب العلم والداعية والإمام والخطيب والعالم، كل أولئك عليهم واجب في تبيين خطر هذا التنظيم. فأسأل الله سبحانه وتعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يجنبنا الفتن ما ظهر منها وما بطن، وأسأله تبارك وتعالى أن يرد كيد الأعداء في نحورهم. اللهم إنا نعوذ بك من شر كل ذي شر، اللهم إنا نعوذ بك من شرورهم وندرأ بك في نحورهم، اللهم إنا نعوذ بك منهم ومن أفكارهم المنحرفة ومن ضلالهم يا رب العالمين. وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل مني ومنكم صالح العمل، وأن يتجاوز عني وعنكم، وأن يغفر لي ولكم. فما كان من صواب فمن الله وحده تبارك وتعالى، وما كان من خطأ وزلل فمني والشيطان. وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يتجاوز عني، وأترك المجال لوالدنا وشيخنا الشيخ سعد الحجري وفقه الله، وأعتذر أن أخذت من وقته قليلا. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وجزاكم الله خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فنشكر الشيخ حسين على بيانه إذ كشف عوار هؤلاء الذين أضروا بأنفسهم وأضروا بأسرهم وأضروا ببلدهم وأضروا بدولهم، وقد بين حقيقتهم. ولا شك بأن ديننا دين رأفة ودين رحمة ودين رفق ودين ألفة، لكننا لم نرى
عند هذا التنظيم رفق، ولم نرى رحمة، ولم نرى ألفة، ولولا أنه قد بين لنا من قبل نبينا صلى الله عليه وسلم فعل هؤلاء لما صدقنا، لأنه عمل لا يليق بكافر، فكيف يتصف به من يقول بأنه مسلم؟ عمل تعدى الحدود، بل وعمل لا يمكن أن يكون من إنسان كإنسان، فضلاً عن أن يكون ملتزم بالإسلام والإسلام منه بريء. ولكن كما قال شيخ الإسلام ابن تيمية: أول جماعة خرجت عن الإسلام هي جماعة الخوارج، وكان خروجهم في 10/10 عام 37، وإن كان لهم سبق، أقول سبق في الإجرام أو سبق في غيره. هل أحد يشك في نزاهة عثمان؟ لا، تستحي منه الملائكة. بشر بالجنة، الجنة مبشر بها من قبل النبي صلى الله عليه وسلم، كما في حديث سعيد بن زيد قال: افتح الباب وبشره بالجنة، وافتح الباب وبشره بالجنة، وافتح الباب وبشره بالجنة على بلوى تصيبه. عثمان رضي الله عنه. ومع ذلك تجرأوا عليه وسبوه على المنبر وقتلوه والمصحف بين يديه، وقد قيل بأن أول نقطة دم وقعت على قول الله عز وجل: فسيكفيكهم الله. وإلى اليوم ونحن نطمئن بأن الله سيكفينا بهم، والحمد لله لم تكن لهم قائمة، علم أنهم عاثوا في الأرض فسادا، شوهوا الإسلام، عملوا عملا لا تعمله اليهود والنصارى، ولست بذلك أثني على يهود أو نصارى، لا، خابوا وخسروا، لكنهم ما تجرأ اليهود والنصارى أن يعملوا عمل هؤلاء القوم. ولا يغرنا ما نرى من ظواهرهم، فليست الظواهر تعني شيئا. ظواهر المنافقين ظواهر تنبئ على أنهم أهل إسلام، لكنهم في الدرك الأسفل من النار، لم يعاملوا بظواهرهم، بل نهى الله عز وجل رسوله أن يصلي على أحد منهم، أي من اليهود، أي من المنافقين الذين يظهرون الإسلام وهم يحاربونه من الباطن. فلا نغتر بما يرى فيهم من الهيئات، من الأشكال، لا، بين النبي صلى الله عليه وسلم لنا قال: تحقرون صلاتكم مع صلاتهم. إذا رأيته إذا به يصلي صلاة عجيبة ما تصليها حتى أنت. وتحقرون صيامكم مع صيامهم، أبدا، يمكن أن يصوم السنة كلها ولا يصوم يوم ويفطر يوم. وتحقرون عبادتكم مع عبادتهم، حتى لا تغتر الأمة بهم. اغتر بهم كثير من ضعاف العقول، من حدثاء الأسنان، اغتروا بهم غرور شديد حتى أصبحوا ضحايا لهذا التنظيم. أذان؟ طيب. الحمد لله، وصلى الله وسلم على نبينا محمد بن عبد الله. إذن تاريخ قديم. قتلوا عثمان. إن قتلوا عثمان صاحب المكانة العالية والمشهود له بالجنة، هل يتورعون من قتل غيره؟ كفروا علي بن أبي طالب، كفروه، صحابي جليل، عندما في غزوة تبوك تركه النبي صلى الله عليه وسلم مع أهله، همزه ولمزه من لا خلاق له، وقالوا ما تركك إلا استثقالا لك. قال: ألا ترضى يا علي أن تكون مني بمنزلة هارون من موسى؟
تطيب لنفسه. علي بن أبي طالب المشهود له بالجنة، يأتيه النبي صلى الله عليه وسلم يوم من الأيام وهو في المسجد، حصل بينه وبين فاطمة ما يحصل بين الزوجين، فخرج مغضبا إلى المسجد حتى جاء التراب وعلى بدنه، فجاءه النبي صلى الله عليه وسلم يسترضيه، ومسح التراب وقال له: قم أبا تراب. كان هذا من أجمل ما ينسب أو من أجمل ما يكنى به رضي الله عنه. مع ذلك يكفرون وقتلوه. هل يتورعون عن قتل غيره؟ وهل يتورعون عن تكفير سواه؟ وما يقال وما قيل عن هذا التنظيم إنما هو دفاع عن الدين، دفاع عن الكتاب، دفاع عن السنة، دفاع عن الفطر السليمة، دفاع عن العقول المستنيرة، من أجل أن يتبين الناس خطورة هؤلاء القوم الذين جنوا جناية عظيمة شنيعة في مجتمعاتهم. ينبغي أن يعلم المسلم خطورة هؤلاء القوم وما جنوا وما فعلوا. ولذلك تجد بأن صفاتهم التي تميزوا بها، وليس تميز لكن اتصفوا بها، حداثة الأسنان. حداثة الأسنان، الله عز وجل من حكمته أنه لم يرسل رسول إلا بعد 40. ليه؟ بلوغ الأشد، كمال العقل. إن هؤلاء 15 16 17 18 19 20 ما عند أفقه ضيق. حداثة الأسنان. يذكر عن 2 منهم كانوا في مسجد يعني مرابطين، جاءهم هذا الفكر، خرجوا واتصلوا أو اتصل أحدهم بوالده وقال له: من؟ قال: فلان. قال: وين أنت يا ولدي؟ يقول: سب والده، وقال: والله أني ندمان على شيء واحد. وش هو؟ قال: ندمان أني ما قتلتك يا كافر. أبوه يتربى في بيته وفي حجره وانفق عليه. يعني عقول منكوسة، عندهم حداثة أسنان، صغار، وعندهم كذلك ضحالة عقول. العقل ترى يضبط الإنسان، لكن قال عنهم صلى الله عليه وسلم: سفهاء إيش؟ أحلام. وش الأحلام؟ العقول. عقولهم سفيهة. اللي ما يحسن التصرف عند الناس اليوم يقولون سفيه. السفه ليس في صغر السن فقط، السفه حتى في العقل. الناس بعقولهم، وترى اللي يضبط الناس هو العقل. والله عز وجل قد عظم العقل في حياة الناس، جعل التكليف مناط بالعقل. متى وجد العقل وجد التكليف، وإن لم يوجد العقل لم يوجد التكليف. عقولهم سفيهة، علمهم ضحل، ولا علم عندهم. يقرؤون القرآن لكنه لا يتجاوز الحناجر، ما عندهم علم. المنافقون كانوا يقرؤون القرآن لكنه لا يتجاوز حناجرهم. ماذا قال الله عز وجل؟ أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. ما عندهم تدبر، بل يا أحبتي يعني يشتغلون بالتكفير والتفجير. يكفرون صاحب الكبيرة، لو رأوك صاحب معصية قالوا كافر. من اللي ما يعصي؟ كل بني آدم إيش؟ خطاء. ما نحن معصومون، نحن لسنا ملائكة ولسنا معصومين. ليس هذا مبرر أن نعصي الله، لكن لسنا معصومين من الخطأ، لسنا معصومين من الذنوب. معنى ذلك بأن الأمة كلها كافرة عندهم. أمر خطير، جد خطير. لا، الله يقول: وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا.
وصفهم بالإيمان مع وجود القتال بينهم. ما يخرج مرتكب الكبيرة عن الإسلام، لا. فأقول نعم، عندهم التكفير بشكل كبير جدا، وعندهم القتل، يقتلون بلا تورع. الله أكبر. مع أن الترويع في حد ذاته للنفس المعصومة حرام، لا يحل لمسلم أن يروع مسلما. من أشار إلى أخيه بحديدة فإن الملائكة تلعنه وإن كان أخاه لأبيه وأمه، بمجرد مزح. الآن يمزحون بالسيارة. إيش حكم المزح بالسيارة يا مشايخ؟ علموني. حرام. إذا كان ملعون اللي يشير بالحديدة، ملعون ذا اللي يمزح بالسيارة. أمر خطير، ما هو سهل، ترويع ولا يجوز. ويعني النفس المعصومة أيا كانت هذه النفس المعصومة يحرم أن تروع أو أن تقتل. النفس المعصومة يحرم على الإنسان أن يروعها أو أن يقتلها، معصومة. الله عز وجل يقول: ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. وين ذولا من الآيات ذي؟ لزوال الدنيا كلها أهون على الله عز وجل من قتل نفس مؤمنة بغير حق. ماذا قال النبي عليه وسلم في حجة الوداع يخاطب الأمة كلها من أولها إلى آخرها؟ أي يوم هذا؟ أي شهر هذا؟ أي بلد هذا؟ قالوا يوم حرام لأنه يوم 10 أو يوم 9 من ذي الحجة. قالوا شهر حرام لأنه شهر ذي الحجة. قالوا بلد حرام لأنه مكة. قال: فإن دماءكم وأموالكم وأعراضكم حرام عليكم كحرمة يومكم هذا في شهركم هذا في بلدكم هذا. لا يغرنا الأسماء البراقة، سبقهم من سبقهم. النصارى ايش يسمون أنفسهم من باب التلميع؟ المسيحية، واسمهم النصارى، لأنهم ما يريدون تقول النصراني، يريدون أن تقول مسيحي. الرافضة ايش اسمهم الحقيقي؟ الرافضة. وإيش يسمون أنفسهم؟ الشيعة، أسماء براقة. النصيرية ايش اسمهم الحقيقي؟ النصيرية. ويقولون ايش؟ العلويين. وهؤلاء هم الخوارج وليسوا بداعش. أما اسم داعش هذا إنما هو من التنميق، لكنهم الخوارج. أسماؤهم أسماء الخوارج، اعتقادهم اعتقاد الخوارج، الحكم فيهم الحكم في الخوارج. النبي عليه الصلاة والسلام أخرجهم باعتقادهم ولم يردهم. قال: يمرقون من الدين، ما قال يعودون. من تاب ورجع إلى الله صادق فله فباب التوبة مفتوح، لكن يكون صادق. قال: يمرقون، يخرجون من الدين كما يخرج السهم من الرمية. مع أنك لو أخذت السهم من الرمية ما عاد يرجع، خرج. ومع ذلك بين بأن تعاملهم مع أهل الإيمان، تعاملهم مع أهل الأوثان، تعاملهم مع أهل الإيمان يقتلونهم، تعاونهم مع أهل الأوثان لا يقتلونهم، يدعون أهل الأوثان. ثم أصدر الحكم الشرعي فيهم في الحديث، قال: اقتلوهم. لكن لمن؟ ولي الأمر، ليس الأمر مفتوح لكل واحد. أن أبدا قد يدخل بعض الناس يقول هذا من الخوارج ويقتلهم، ما من الخوارج لكن شيء في نفسه. لا، ولي الأمر تنضبط المسائل. اقتلوهم، أي ولي الأمر أو من ولاه ولي الأمر فإن في قتلهم أجرا. وقال: لئن أدركتهم، معنى ذلك بأنهم قد يكونون حتى وقد كانوا
ذاك ذو الخويصرة التميمي قالوا بأنه أصلهم، وهو القائل البائل السائل. أما البائل الذي بال في المسجد، البائل الذي بال في المسجد هو الأعرابي الذي بال في المسجد، أما السائل هو الذي قال اللهم اغفر لي ولمحمد ولا تغفر معنا لأحد. أما القائل فهو الذي قال اعدل يا محمد، قال إن لم أعدل أنا فمن يعدل، وأخبر بأن سيخرج من ضأضأ من أصله وجنسه قوم هم هؤلاء الخوارج. لم يتورع مع النبي صلى الله عليه وسلم قال اعدل، يصفه بإيش؟ يصفه بأنه لم يعدل، وضد العدل الظلم مع النبي عليه الصلاة والسلام. فتاريخهم مشين، تاريخهم أسود. ولذلك تجد بأن أقوى عدو لهم في نظرهم هم أهل هذه البلاد، أهل العقيدة الصافية التي من الله عز وجل بها علينا، فله الحمد والمنة. نعمة من نعم الله عز وجل أننا ندرسها في المجتمع، في بيوتنا، في ولادتنا، مع إخواننا، في مدارسنا، نعمة من نعم الله عز وجل. كان الناس يدرسونها نظريا، واليوم ندرسها عمليا ونراها في واقع الناس. فهو تنظيم معلوم خبثه وشؤمه واعتداؤه كما هو معلوم للجميع. نسأل الله أن يكفي المسلمين شرهم، ونسأل الله عز وجل أن ينور عقول المسلمين لمعرفة كل باطل واتقاء الشبهات والضلالات والانحرافات، لكنها لا تتقى إلا بالرجوع إلى كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم على أيدي العلماء، على أيدي العلماء. وأما الذين في قلوبهم زيغ إيش به؟ فيتبعون ما تشابه منه ليه؟ ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله، أي على ما يريدون، وما يعلم تأويله إلا الله. والواو إذا قيل بأن التأويل التفسير، والراسخون في العلم، فيرجع إلى أهل العلم ويسألون، هذا مطلوب. لكن ما جلسوا بين أيدي العلماء، بل صنفوا العلماء واتهموا العلماء في تعليمهم وبيانهم. أظن ما في أسئلة. أيوة، لأن جزاه الله خير الشيخ أفاض وأجاد وجزاه الله خيرا وبارك الله فيه، لكن في المستقبل اللي يجلس في هذا المكان يأخذ 40 دقيقة بس، ولا يعتدي علينا في غيرها. فجزاه الله خيرا الشيخ حسين وأثابه. وكان هناك ناطق إعلامي باسمي لكن ما أحدا سمع منه، فبارك الله فيكم جميعا وشكر الله لكم. وقد أجاد الشيخ وحضر تحضيرا جيدا مفيدا أفاد فيه وبلغ وبين وذكر أمثلة، وجزاه الله خير، لأن الموضوع يحتاج إلى أن يسهب فيه وأن يبين فيه، خصوصا وأنه موضوع مهم وموضوع خطير يحتاج الناس إليه وينبغي أن يتوعوا به. وبعض الناس ربما يغتر بهؤلاء، قال ما شاء الله عليه، شوف كيف هيئته، شوف كيف لحيته، شوف كيف ثوبه. النبي بين ذلك، قال يعني تحقرون عبادتكم مع ايش؟ لا تغترون بهم. شوفوا ايش فعله، فعله مشين، فعله خطير. نسأل الله أن يكفينا شرهم وشر من اتبعهم، وأن يحفظنا بحفظه، وأن يكلأنا برعايته، وأن يحفظ هذا البلد الطيب المبارك، وأن يوفق ولاة أمره، وأن يوفق علماءه، وأن يوفق أهله، وأن يعمم الخير على جميع بلاد المسلمين، إنه على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.